ولوين رايح؟ اوهو، ما انا هربان من البيت لانه حضرتها بتضلها تسالني منين جاي ولوين رايح. انت مش عم تعرفي تحكي يا اخ؟ قد ايه الك عم تمشي؟ شي 50 سنة. شو؟ ولك ايه، انا تأخرت تمشيت، ضليت حتى صار عمري 3 سنين، مشيت وبعدني ماشي. انت مش عم تعرف تحكي يا اخ؟ وين خلصت معك الطريق؟ هيدا سؤال. خلصت الطريق بآخر هالقنينة. مزبوط. وشفت ال train؟ Train؟ ايه شفت شي هيك اسود طويل ما بيخلص، انا خمنته طريق الزفت. قولكن انا مشيت على ال train. وفي هدير؟ هدير؟ ايه معلوم في هدير، وهالصفير بدني ودخان واصل للجو. دخان؟ ما تقوم طولة على المحطة. الو بلدية، حريقة حريقة حريقة. وين الحريقة؟ أي حريقة؟ بدنا نطفيها. ما في حريقة. اللي كنت عم تحكي عنها أنت والرجال؟ الرجال ما قال في حريقة. بلا كان عم بيقول في دخان. يا أفندي دخان ال train. عذبتونا على دخان. بسيطة، خيرة بغيرة. اصطفلوا، بدكم تدبروا لنا بيت نطفي. شيء ما في. لازم يكون في، ما دام ظهرنا من السكن لازم نطفي شيء، والا بيفتكرونا بنحب نقصدر بالسيارات. يا اخي قولوا لهم ما في حريقة. ما بيصير، 16 اطفائي مثل السباع يتعذبوا على مشي، والله بينضاروا عليكم بعتلوكم. يا سيدي ما في، في هالرجال محروق قلبه بتطفوه. ولك يا عمي ما انا منطفي خلقه. بيمشي الحال، المهم نضرب كم نبريج على عيون الدولة. يلا يا شباب. نار الحريقة بنطفيها بشوية مي بنطفيها، إلا نار الحب أقوى نار. نار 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 وين النار؟ نحنا جينا نقولوا على النار. نار الحريقة بنطفيها بشوية مي بنطفيها، إلا نار الحب أقوى نار. قطع لي تذكرتين. شو جنابك كمان صدقت؟ يا عمي انا اللي لازم صدق قبل كل الناس، جيابي تعبوا، قد ما صدق قد ما تغلى الاراضي. قلت لك ما بدي روح سياحة، إذا بدك سافر أنت وياها. انا وياكي. بتحبها مش هيك؟ قلت لك ما بحبها، برتاح لها. ما هيك الشغلة بتبلش مع الرجال، بالأول بيرتاح لها وبعد شوي بيسافروا يرتاحوا سوا. انت شايفه كيف عم بترجاكي حتى سافر انا وياكي؟ طيب ما دام هيك ليش قطعت تذكرتين بس؟ طبعا، وحده الي وحده الي. والماما؟ لا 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 لا، انا مكني مسافر مسافر كرمال الماما. شفت انك بتحب وردي؟ شفت؟ ولك شو بدك بوردي؟ وردي الغريبة اجت من الغاب، زرعت بالسهل كلمة محطة، نحن اغتنينا واغتنى السهل. وسرقتك مني. كل عمري مشلوحة بهالشمس، ما كنت تخافي انصري. منين اجتك هالعاطفة؟ انت خايفة علي ولا عليهم؟ أنا بغار؟ بغار. كلهم أخذتهم وردي، غرهم سعر الأراضي وما حدا افتكر بالغيرة، الغيرة اللي عم تكلني. بيوصل ال train ما بيوصل، شو بهم؟ الغيرة وصلت، لو بيصير لي اقتلها. وأنا مثلك. أنت كمان بتبغضها مثلي؟ لا أنا بحبها. وليش بدك إياها تنقتل؟ مرات منقتل اللي منحبهم. فإذا اقتلها عني وعنك. القتل ما بيفيد، انت مش وردي شلحتك جوزي. مين؟ المحطة. إذا قتلتي وردي بتجي وردي تاني، اقتلي القلق، اقتلي المحطة. وبلكي ما يقبلوا الناس. الناس مثل الغنم دايما ناطرين راعي. اجت وردي وقالت في محطة وعندت لحقوها، حدا منكم قال لا وعند؟ قولي لا. لا بس مين بدي أقنع؟ ساعدني أنا ساعدتك. اسمعي انت، ال train جاي يشلحك جوزك. رئيس البلدية صرف الميزانية على الناس اللي قطعوا تذاكر ووقعت العداوة بينه وبين المحطة. استاذ المدرسة إذا اجى ال train بهبط العلم بقلبه وبتتخزق الكتب، وأنا بنحبس على طول بهالأوضة الصغيرة وبصير قاطع تذاكر وإلي مهني وأنا حرامي. بدي أرجع آخذ جوانحي وطير. أنعيهم، أنعينا، اقتلي المحطة، اقتلي المحطة، اقتلي المحطة، اقتلي المحطة، اقتلي المحطة. عجل عجل، هي تذاكر اجى سابع من الغربة. تذاكر تذاكر. تذاكر. يا هلا يا هلا بسبع. يا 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 هلا. ولك يا سبع، يا سبع، وين الغيبة؟ وين؟ والله جاي من غاد من بعيد، اقطع تذاكر لاخوالي وخالاتي وعمومتي وعماتي صبياني وبناتي مع الذكورة والعناتة واطفى بناتها والذكورة ابو جاحد وابو نافذ وابو ضارط وابو ضاسر وابو خالد وابو لحاد وابو طلهان وابو هان وابو قدوره وعلى كسرتهم نسينا اساميه. فين الرقا؟ الرقا فين الرقا؟ مش حق اولادنا هذا الرقا. بشوف لك واحد انا يا ها هذه هي الرقا. ليه بدك تعمل تذاكر يسافرون انفلونزا فيكتوريا ولورنسا واسبرانسا وفرنسا وفلوريدا وفرجيني وإيجيني ونيكولاوس وبرسلماوس وشملكات وعويجات ودعد ورعد وسعد وبعد وشمس وحسن وحل ونجم وحلا وعفيف وسعد ورعد وته وده جوزين وده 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 وفروينزا وعفيفة وفانكالوزا وأبريزا والغنمات السوداء الشجرة الغرشة البرشة وخمسة يوس وقاعد 23. 23 23 يا غلام. قرب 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 قرب. اقول اليوم، قول. اليوم وشو؟ اليوم ثلاثة. ها؟ ثلاثة. ايه ادري ثلاث ثلاث. بكره وشو؟ بكره الأربعاء. لا بكره الخميس. خميس. الخميس معكم حق. الخميس. ايه صلح الرزنامة يا ولد. اكرمكم اكرمنا اكرمكم. هذه الشيكات وهذه الشيكات. خذ انطيه هذا له. هذا له. له. وهذا لك. هذا. تشكات. وهذا لي. لك إذا هيك ولك روح بكرة الجمعة، شو بدك أحسن؟ لك سبع لهجتك مغيرة. إيه والله بقالي 3 أشهر بين الموصل والرقة. عسى ما تتأخر الطيارة. لك يا عمي نحن هون مش طيارة. وإيش هاد؟ نحن نريد المطار، دبابات ونفاثات وبرنامج مراجات وفانتومات وطزطازات وطائرات. بوينغ ومودينيست وبن امريكان وبن امريكان وبن فرنسا، ونحاربهن ونقاتلهن ونرد البلاد ونرجعهن ونحلهن ونقتل حديهم. يا عمي روق علينا شوي، نحن هوني مش طيارة، هون محطة train. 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 أتذكر. ولك نسيت فكري هذا train. وأتذكر. train. إيه أدري قطار. قطار. قطار كمشتة. ولا قال لك قدروني أنا الفهم هذا الذكاء والفهم قدروني. قطار. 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 إيه أدري قطار. القطار. ويتأخر. بيتأخر شوي، بتعرف هيدا بيمشي على الفحم. على الفحم. على الفحم. زين زين بالله تقول له يشوي لنا رطلين كباب وكيسين بطاطا. حاضر حاضر. وغيره شو بتأمر؟ وهذه المحطة ايش قد كلفت؟ شو سبع افندي صار معك فلوس كتير عايز محطة؟ أنا أبغي محطة خصوصي وقطار عشان يقولوا لاخوالي وخالاتي وعمومتي وعماتي وصبياني بناتي بالذكورة والبنات ورعدوا وسعادوا اللي يعيدون يسافرون واقطع لهم تذاكر روحة بلا رجعة. يا سبع، هذه المحطة كانت تحت الزرع، نبشنا تحتها هيك هوب طلعناها. أراضيكم غنية، تعملون شركة تنقيب عن المحطات. أيوة. جائز يطلع 100 محطة، أنتم تاخذون 40% وهم ياخذون 60، ودخان القطار تبيعونه غاز يعبون فيه القداحات. يا ولاد اقول هالحين جالسين في الاوتيل حنا، هالحين لما يجي القطار تقول له يجينا على الاوتيل، الولد تقول له يجينا على الاوتيل الطابق الخامس غرفة 23 وتذاكر. تذاكر.